Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien et soyez les bienvenus chez notre chaîne bien sûr Abdelli TV. Aujourd'hui, on va Inch'Allah la résumé bien sûr là les sollicitations simples Inch'Allah ندوزو les sollicitations composées يعني والحوايج الاخرين اللي باقيين في الار دي ام. Bien, ف يعني هنايا في هذا الريزومي هذا قبل ما نبدا بعدا نقول لكم اللي كنتي كتشوف هاد لاشين هادي لاول مره ما تنساش يعني تخلي لي شي لايك وتابونا في لاشين وما تنساوش دوزو عندي لاشين الثانيه اللي هي صراحه ماشي ديال القرايه هذيك كنطلعها على بنادم. anyway نبداو و بيان سور هنايا في هاد الريزومي هادي يعني ما غندير لا ديفينيسيون لا والو. هاد الريزومي غيكون عباره عن جدول كما كتشوفوا عن جدول اللي ديجا هادشي كامل شفناه في لي فيديو السابقين. شفنا لي سوليسيتاسيون هادو لي سوليسيتاسيون سامبل، شفنا تراكسيون اي كومبريسيون، شفنا سيزيمون، شفنا تورسيون، شفنا فليكسيون سوا فليكسيون بيور سوا سامبل سوا البلان. فهاد الجدول هذا بطبيعه الحال فيه 3 كاز، فيه السميه، فيه بيان سور ليكزامبل ان اكزامبل يعني باش يبان البنادم كيفاش كاين توrseur de cohésion, condition de résistance et bien sûr يعني condition de résistance مع العلاقه ديال الكونترانت. بيان سور شنو هو الاهم؟ نبدا باول حاجه هو التراكسيون اي كومبريسيون. تراكسيون اي كومبريسيون يعني راه باين يعني فاش كتضغط شي حاجه ولا كتجرها هذاك راه سي بيان سور هذاك راه كيكون تعرض للتراكسيون او بيان كومبريسيون. كومبريسيون لا ضغطيه، تراكسيون هي لا جريتيه يعني لا تجبد. فوالا يعني راه داكشي علاش باينه درنا هاد لي فورس هادو مثلا كيجبدوا في هاد الحاله هادي عندنا التراكسيون سوا التراكسيون سوا الكومبريسيون كيكونوا بحال داكوغ كيكونوا بحال. هنايا فاش هنايا كنلاحظوا هي ديك ان كيكونوا مختلفين يعني في واحد الحاله كتكون بوزيتيف وفي واحد الحاله كتكون نيجاتيف. هنايا ما غنحطش يعني الحالات مثلا حيت ضروري سا ديبوند يعني ضروري كنردوا البال الاكس ديالنا مثلا واش اكس واش ايغريك واش زد يعني الاكس ديالنا فين غادي اي باغ سويت هاد الاكس هذا غنعرفوا مثلا واش عندنا موان ان ولا ان يعني واش ان inférieur à 0 ou bien supérieur à 0. D'accord. Bien sûr la condition de résistance كنا دوينا عليها قلنا بان الكونترانت توجور كونترانت نورمال كتكون عندها واحد الكونديسيون دو ريزيستانس لي توجور كونترانت كيما كانت كونترانت سيرتو كونترانت بيان سور الكونترانت ديال الكونترانت يعني نورمال كونترانت نورمال سوا كونترانت يعني سوا الكونترانت نورمال سوا الكونترانت طونجونسيال هادو عادي يعني كيتكتبوا توجور لي فور على لا سيكسيون هادي باينه يعني ديريكتومون داكوغ. مي ايسي مي كاينين لي كونترانت مثلا اللي شفنا مثلا التورسيون وهادو ماشي دي كونترانت نورمال حيت هادو كيكونوا دي كونترانت يعني كيكون هنا لو مومون يعني داكشي علاش كتشوف بان الغولاسيون مبدله شويه. فوالا يعني راه باينه فاش كتكون عندنا كونترانت نورمال كتكون عندنا الكونديسيون دو ريزيستانس هو ان هاد الكونترانت ماكسيمال تكون انفيريور ا ار بي او لا ريزيستانس براتيك ديلاستيسيتي. بيان سور هادشي ديجا دوينا عليه في لي فيديو كاملين دابا غير كندير واحد الريزومي باش بنادم يعرف اش كاين. ندوزو سيزيمون راه باينه فاش كتكون كتقطع شي حاجه. بيان سور هنا كتكون عندنا واحد كونترانت لي طونجونسيال مثلا لا لاحظتوا مثلا هزيتي منشار وبديتي كتقطع شي لعبه فشوف بان المنشار كيخلي لي تراس تاعو مثلا في هذا يعني المنشار ما كيدوش نيشان ضروري كتشوفوا بانه متحادي مع البوتر ديالنا داكوغ. التورسيون لا جيتي التورسيون راه قلت لكم فاش كتشد مثلا المراه فاش كتبغي دير هذا فاش كتبغي تنشر الحوايج ضروري كدير واحد الحركه ديال ما عرفتش كيقولوا ليها المهم راك ضروري كدور داك التريكو مزيان يعني باش ما عرفتش المهم ما عرفتش اش كيقولوا. فوالا مثلا ولا ناخذ على سبيل المثال مثلا مسطره وطويتيها مثلا جديتي مسطره في لي دوز اكستريميتي ودورتي في الجهه اليمنيه اليمين والجهه اليسريه اليسار سيتادير هذا هو التورسيون.
torsion bien sûr هنايا كندوي على le moment tranchant. moment tranchant علاش حيت كيكون عندك moment tranchant bien sûr تكون عندك quelque chose qui tranchant. bien sûr هنايا كتكون bien sûr RPG. هنا RPG هي la résistance pratique لو غليسمون. هنايا الغليسمون راه قلت لكم بما انه توجور فاش كيكون عندك شي حاجه من حادي راه كنديرو RPG. لا فليكسيون en général, la flexion en général عندها نفس الرولاسيون soit الفليكسيون pure soit الفليكسيون simple. sur des choses اللي كاين ما بين الفليكسيون pure لا فليكسيون simple هو ان في لا فليكسيون simple كتكون عندنا résultante وكتكون عندنا يعني كيكون عندنا effort tranchant وكيكون عندنا moment de flexion. d'accord. الفليكسيون بيور كيكون عندنا غير لو مومون دو فليكسيون. هادشي اللي كاين في هادشي كامل. يعني لي غولاسيون راه ساهلين، لي غولاسيون ساهلين نفس لي غولاسيون اللي كاينين عند لا فليكسيون سوا لا فليكسيون بيور سوا البلان سوا سامبل. التورسيون حتى هو نفس العلاقه يعني ضروري. هنايا كندويو هنا لا لاحظتوا لا فليكسيون بيور لا فليكسيون سامبل درت ار بي او حيت هنايا عنده واحد لا جيتي عنده واحد الكونترانت لي نورمال. لا فليكسيون عنده واحد الكونترانت لي نورمال حيت مثلا فاش كتجي كتبغي تثني مثلا واحد هذا واحد مثلا شي مسطره ولا شي حاجه كتكون عندها واحد الكونترانت لي نورمال. فوالا هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هادي. ما بغيتش نديرو طويل ولا شي حاجه، بغيت اون جينيرال نعطيكم يعني ريزومي على هاد لي سوليسيتاسيون سامبل. نوبلي با دو ليفي مهم كيقولوها بالفرنسي. المهم تخليو لي لي كومونتير وبيان سور اللي ما فهم شي حاجه يقولها لي في لي كومونتير ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو.